صباح الخير، صباح الورد الناس الكل، ان شاء الله نهاركم زين الناس الكل. هاني جيتكم عالصباح، طقس محلاه. قصد ربي مسافرة ماشية لصفاقس نقضي في بقية الحاجات نتاع ال projet نتاعي. ان شاء الله توا نحاول نصور لكم شوية من البلايص اللي باش نقضي منهم، واكيد بقدره ربي كيف نروح توا نوريكم كل شيء ونوريكم، نحاول اني زادا نقول لكم شوية على الاسواق. المهم حنا في الكرهبة، juste وقفت ماشية معايا حماتي ولدي باش ناخذوا حاجة نفطروها، فطور الصباح. توا 7:30 بتاع الصباح، شوية ونوصلوا للبابور. قصدي ربي كما قلت لكم ماشي لصفاقس باش نقضي قضيتنا و نهاركم زين وتوا نصور لكم حويجات ان شاء الله نهبطها لكم ونخليكم. توا جيتكم طلة خفيفة، نسلم عليكم ونصبح عليكم، وان شاء الله نهاركم اسعد ايام الناس الكل. وحبيت نقول لكم شنو باش نعمل بالضبط. حسيلو نقول لكم bye bye وتوا تشوفوا ان شاء الله كل شيء بالتفاصيل. بسلامة. هوني وصلنا البنات الصفاقس ومشيت الأول بلاصة Propretex، أكيد في صفاقس الكل يعرفوها. وشوفوا معايا شنو باقي نختار باش نشري المكياج نتاعي. باش نشري برشا حاجات مانيش باش نجم نصورهم الكل، خاطر كيما تعرفوا معايا ولدي وكل، و même temps نشري كل مرة حاجة، ما نجمش نصور كل شيء. هانو كل مرة نعمل لكم مقتطفات متاع les palettes، متاع ال fard à paupières، اللي متاع ال blush، متاع الحاجات الكل باش نشريهم. باش نحاول كل مرة نصور لكم حويجة حويجة. من بعد، سامحوني البنات، من بعد ان شاء الله نروح للدار ونوري لكم اللي شريته جديد. عندي برشا حاجات déjà عندي، يعني ما همش قدام ما استعملتهمش، mais انا هذوما اللي كملت شريتهم نهارتها، نهار اللي سافرت. بعد ما عملت دورة في المكياج وشريت، تو تعديت للسبايغ. البنات اللي ما يعرفوش Propretex، هذه magasin في صفاقس تبيع مواد التنظيف الكل وتبيع les cosmétiques الكل الكل الكل. هاني جيت مرة أخرى. من بكري جيتكم 7:30 بتاع الصباح، توا 4:30 بتاع العشية، ومصلي على النبي. معايا حماتي ومعايا عبورتي الصغيرة ومعايا أختي وأمي وقريبتنا، وماشي للدار. وعدتكم من بكري باش نوريكم كل شيء شريته، مش توا اليوم تعبة، غدوة إن شاء الله نصور ونهبط فيديو ونوريكم كل شيء. خليكم توا بسلامة، ويمكن نصور لكم شوية في البحر. bye bye. هوني البنات وصلنا لقرقنا، وبحكم معايا كما شفتوا ماما واختي وسعيدة جارتنا، مش جارتنا قريبتنا، ما حبيت نفرح بهم، ما نجمتش نصور لكم كل شيء. هذا النهار الاخر الصباح، mais انا في الليل طيبت لهم، استغفر الله العظيم، طيبت لهم كسكسي بالعلوش، وهذاك فطور الصباح، وهذا الفطور نص النهار كيف النهار، يعني النهار الاخر مكرونه بالصوص بالدجاج. بصراحة ما حبيت نفرح بهم وما نجمتش، ما لقيتش وقت باش نصور، عملت لكم هكا شوية شوية مقتطفات وبرا. وتوا بدات باش نتعداو ونشوفوا المكياج. الله غالب البنات، الفيديو قصير شوية، mais حبيت هكا نوريكم تحضيراتي والكل. هذايا شوية من المكياج، هذه اللي شريته نهارتها، mais عندي انا برشا مكياج اخر. هذوما من الحاجات جدد جدد اللي شريتهم النهار اللي مشيت لصفاقس، منوع من كل شيء، من ال fard à paupières لل fard à joues شنو اسمه يا ربي، ال highlighter، لل anti-cernes، لل gel الحواجب، للجيل نتاع ال pinceau، gel العينين، لل fixateur، شنو يا ربي، ال primer. شريت الحمد لله، يعني شريت كل شيء كل شيء، للشوافر الفوسيل والكول نتاعهم، لل colle نتاع ال paillettes، ل les pinceaux، ال mascara، شنيا يا ربي، fond de teint libre، poudre libre. ولهنا البنات شريت ال plaque، خديت هذا بصراحة غالي mais خديت حاجة طايرة على الآخر. السيشوار خديت Babyliss ماركة، ولا ال plaque خديت Remington معروفين déjà. هذيك poudre ال mèches طايرة على الآخر، أسوام بصراحة طالعة شوية mais حاجة واو. خديت لها l'oxydant تاعها ال 20 و 30 نفس الماركة. نوعت من كل شيء الحمد لله. خديت les pinceaux، خديت l'appareil نتاع ال cire، الحمد لله يا ربي. صحيح تكلفت شوية الحكاية، Mais هذاك هو يعني مشروع في ال début نتاعو اكيد باش يكلفك شويه، من بعد ان شاء الله بقدره ربي، وان شاء الله ربي يجيب القسم وتبدا ماشية الخدمه. بطبيعتها الخدمة نولي العبد يشري ديما الحاجة اللي ناقصته برا. لهنا البنات شوية من السكر، ال papier نتاع ال cire، هذيك ال cire، هذوكم نتاع الحواجب، les spatules نتاع الحواجب، هذيك dose protéines. هنا الصبايغ، شريت برشا انواع، لا النوعية نوعية واحده، mais برشا couleur ات. ان شاء الله تو نزيد النوع. هذه هي البدايه، وان شاء الله ربي يجيب القسم. وتوا باش تتعداو وتشوفوا الصاله نتاعي وقولوا لي رايكم البنات. لهنا البنات حبيت نوريكم هكا شوية من خدمتي، ان شاء الله تعجبكم، وان شاء الله تقولوا لي رايكم، وان شاء الله باش نولي نوريكم كل مرة حاجه، كل مرة موديل نتاع خدمه. وادعيوا لي ان شاء الله ربي يجيب لي القسم، وان شاء الله يكون الفيديو نتاعي اليوم عجبكم. باش نخليكم البنات في رعاية الله وحفظه، وان شاء الله في فيديو اخر، ونستنى باش نشوف شوية تفاعل وتدعيوا لي بالقسم، وربي يخليكم ليا ولا ينحيكم عليا. وكتبوا لي رايكم في les commentaires في الصاله نتاعي وفي شوية الحاجات اللي شفتوهم من الخدمة نتاعي. وكهو البنات، بسلامه و bye bye، والتقانا ان شاء الله في فيديو جديد. bye bye.